يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا هديت قلبي، شكرا نورت دربي، شكرا شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا هديت قلبي، شكرا نورت دربي، شكرا شكرا يا رب.